الله لمن حمده. يا رب لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك وعظيم سلطانك. اللهم ربنا لك الحمد ملء السماوات والأرض وملء ما شئت من شيء بعد. أهل الثناء والمجد أحق ما قال العدل وكلنا لك عبد. اللهم اغفر لنا وارحمنا. اللهم اغفر لنا وارحمنا ولوالدينا ولأساتذتنا ولحفاظنا ولقرائنا ولعلمائنا ولمشايخنا ولجميع المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات. اللهم اغفر لجميع موتى المسلمين الذين شهدوا لك بالوحدانية ولنبيك بالرسالة وماتوا على ذلك. اللهم اغفر لهم وارحمهم إنك أنت الغفور الرحيم. اللهم اغفر لنا ولهم يا رب العالمين. اللهم أدخلهم الجنة الفردوس وأعذهم من عذاب النار ومن عذاب القبر. اللهم أعذهم من عذاب النار ومن عذاب القبر. اللهم إنا نسألك الجنة الفردوس. اللهم إنا نسألك الجنة الفردوس ونعوذ بك من النار اللهم إنا نعوذ بك من عذاب جهنم إن عذابها كان غراما إنها ساءت مستقرا ومقاما. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. فاطر السماوات والأرض أنت ولينا في الدنيا والآخرة. توفنا مسلمين وألحقنا بالصالحين. اللهم ألحقنا بالصالحين. اللهم ألحقنا بالصالحين. اللهم اشف مرضنا ومرضى المسلمين يا شافي الأمراض. اشف مرضنا ومرضى المسلمين يا قاضي الحاجات. اقض حاجاتنا وحاجات المسلمين. اللهم اقض حاجاتنا وحاجات المسلمين. أذهب البأس رب الناس واشف أنت الشافي. لا شفاء إلا شفاءك شفاء لا يغادر سقما. اللهم اهدنا فيمن هديت وعافنا فيمن عافيت وتولنا فيمن توليت وبارك لنا
وقنا واصرف عنا شر ما قضيت فإنك تقضي بالحق ولا يقضى عليك إنه لا يذل من واليت ولا يعز من عاديت ولا يعز من عاديت تباركت ربنا وتعاليت نستغفرك اللهم من جميع الذنوب والخطايا ونتوب إليك اللهم نتوب إليك ربنا تقبل منا صيامنا ربنا تقبل منا قيامنا ربنا تقبل منا تلاوة القرآن ربنا تقبل منا دعاءنا ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم وصلى الله على النبي الكريم وآله وصحبه أجمعين برحمتك يا أرحم